ايش عندكم؟ ايش عندكم؟ هذا امير عطوان يلعب الكرة العالية، خطيرة، عراقية، الله! لا، ما يحدث هذا امر غريب، ما يحدث هذا امر عجاب. لا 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 لا، يا عراق، ماذا فعلتم يا عراق؟ حتى بالانتصار تكون بالجروح، حتى بالانتصار يخرج بطلوع الروح. ماذا يفعل العراق؟ ماذا يفعل العراق؟ مناف، مناف يسجل هدفا، هدفا. possible offside، possible offside. خليني ارتاح، خليني ارتاح. نعم، احتمال تسلل، احتمال تسلل. خليني اشوفه، مناف بخير ولا مو بخير؟ خليني اشوف، خليني اطالع، خليني اباوع، خليني انظر، خليني اراقب. هذا قوقية لا زال فرحا، لكن هل هناك راية وتسلل؟ هل هناك possible offside؟ بمعناه احتمال offside. قال لهم الحكم ما بيها شيء، ما بيها شيء. possible، ما possible، ما فيها شيء. هذه football، هذه football. ولا راح يشيك، راح يشوف، يقول لهم وخروا، خلوني لكن انت مو كل مباراه على اعصابها. يعني ان شاء الله ما تكون الويت. ها سيدي جيرمي بيغنارد، جيرمي بيغنارد ماذا سيقول؟ اوه، رايه، رايه ولا رايه ولا رايه ولا روماني، روماني خلى العراقي يعاني، الروماني خلى العراقي يعاني. هذه ها روماني جول، روماني جول، هدف اذا للعراق، يحتسب، يعتمد، يوثق، نعم للعراق.